بكم اليوم معنا في قناة وصفات سكينة. اليوم غادي نقدم لكم واحد النوع من انواع الصابلي اللي هو كارينوكا. غادي نحتاجوا لهاد العجينه ديال الصابلي. غادي نحتاجوا فيها 100 غرام ديال الزبده 100 بحراره المطبخ. غادي نحتاجوا فيها 100 غرام ديال السكر كلاصي. غادي نحتاجوا فيها بيضه والدقيق حسب الخليط مع قبصه ديال الملحه. بالنسبه للنوكا غادي نحتاجوا فيها 40 غرام ديال الماء، 40 ديال غرام ديال لا كريم فريش، 100 غرام ديال سكر سنيده، 60 غرام ديال العسل، 50 غرام ديال الجليكوز، 100 غرام ديال لي فروي كونفي، 90 غرام زبده و100 غرام ديال لي زاموند ايفيلي. غادي نبداو دابا بتحضير العجينه. غادي ناخذ الزبده غنخدموها مع سكر كلاصي وقبصه ديال الملح، 100 غرام ديال السكر كلاصي، قبيصه ديال الملحه، نخدموه مزيان. من غادي نخدموها غادي نزيد عليها بيضه. لازم لا الزبده ولا البيض قبل ما نبداو خاصهم يكونوا كاملين في حراره ديال المطبخ. غادي نخدمها مزيان. دابا ضفنا البيضه غادي نخدموها مزيان. تنسجم لينا البيضه مع الزبده ونضيفوا الدقيق بشويه بشويه. القياس اللي غادي يتجمع لينا ما خاصش العجينه تكون قاصحه وما خاصش تكون مرخوفه. شوف دابا الخليط كيفاش ولا. بعد ما خدمنا الزبده مع الدقيق مزيان، الزبده مع البيض، غادي نضيفو دابا الدقيق شويه بشويه، تقريبا 200 غرام على حسب الدقيق اللي عندكم. وغادي نجمعوها دابا بشويه بشويه، ما خاصهاش تجينا قاصحه وما خاصهاش تكون مخفوفه. هذا هو الشكل ديال العجينه ديالتنا بعد ما تجمعات لينا. دابا غادي نخليوها ترتاح شويه، عاد غادي نسرحوها في اللاطه ونتلاقاو. العجينه ديالتنا بعد ما ارتاحت لينا غادي دابا نطلقوها بالمدلك. صافي، وغادي نديروها دابا في اللاطه ونسرحوا على القياس ديال اللاطه ديالتنا. وخاص الجناب ديالها يكونوا عاليين باش النوكا ديالتنا ما تخرجش لينا. العجينه ديالتنا هي العجينه ديالتنا بعد ما كنسرحوها في اللاطه، كنسرحوا على اللاطه كامله باش حتى الا كانت عندنا شي لاطه كبيره كنسرحوا العجينه وكنوقفوا الجناب بحال هكايا باش ملي كنكبوا النوكا في الوسط ما هذاك الخليط ما يمشيش لينا، كيبقى في النوكا نيت وكيشرب الصابلي. دابا غادي ندخلوها للفران لمده 5 دقائق. خاصها غير تنشف لينا شويه باش نكبوا فوقها النوكا نص طيبه، ما خاصهاش طيب مزيان وما خاصهاش تكون خضراء. خاصها دار الا دارت على العجينه ديال الصابلي، النوكا اللي كبينا على العجينه ديال الصابلي وهي باقا خضراء كتجي معجنه. خاصها ضروري طيب شويه، غير تقريبا نص طيبه، وعاد نصبوا فوق منها النوكا. منساوش نتشكوها، عاد ندخلوها الفران وندوزو دابا بطريقه تحضير النوكا. دابا ان شاء الله غادي ندوزو لتحضير النوكا. غادي ناخذوا الماء مع السكر، 100 غرام ديال السكر، وغادي نديروه فوق عافيه مهيله حتى يذوب لينا الماء مع السكر، ونزيدو عليهم الجليكوز.
حيت دابا غادي نديرو فوق نار بنينه، تيذوب لينا الماء مع السكر، وديك الساعه نضيفو ليه الكليكوز. دابا غادي نضيفو الكليكوز، غنضيفو 50 غرام ديال الكليكوز. حتى يذوب لينا ونضيفو ديك السالات. دابا ملي كيكثروا لينا الفقاعات بحال هكايا كنضيفو 60 غرام ديال العسل. منين داب لينا العسل مع الكليكوز غادي نديرو دابا الزبده، طريفات ديال الزبده. وغادي نقصو عليه العافيه مزيان على نار بنينه حتى تذوب لينا الزبده، ونضيفو لا كريم فريش. بعد ما دابت لينا الزبده كنضيفو عليها 40 غرام ديال لا كريم فريش. كنزيدو عليها شويه العافيه. دابا بعد ما دابت لينا لا كريم فريش غادي نضيفو لي زاموند ايفيلي شويه بشويه، وحتى في التحريك نحركو غير بشويه باش ما يتهرسوش لينا لي زاموند، غير بشويه باش ما يتهرسوش لينا لي زاموند. صافي. وعاد غادي نضيفو لي فروي كونفي. نضيفو لي زاموند ايفيلي مع لي فروي كونفي. صافي نفكهم بحال هكا شويه. نحركو غير بشويه باش ما يتهرسش لينا هادشي. بعد ما هذا هو الخليط ديالنا، بعد ما كيغلى كنطفيو عليه العافيه وكنخليو شويه يبرد، عاد كنكبو على الصابي ونعاودو نرجعوه للفران ونتلاقاو. هذا هو الشكل ديال الصابلي ديالنا بعد ما كيكمل. كنكبو عليه النوغا. دابا غادي نكبو عليه النوغا ديالتنا، وهاد النوغا كتحتاج المقادير، كتبغي تكون المقادير تكون مضبوطه باش تصدق لكم مزيان. والخليط جاري شويه وبحال هكا كيكون. داكشي علاش قلت لكم في الاول خاص الجناب يكونوا عاليين. انا غادي نسرحها بحال هكايا ونتلاقاو من بعد. هذا هو الشكل ديال النوغا ديالتنا، كتكون بحال هكايا، والصابلي كيشرب هاد النوغا هادي وكتجي بشكل رائع.
فداكشي علاش قلت لكم انايا ما خاصهاش طيب بزاف في الاول، ما خاصهاش طيب بزاف وما خاصهاش دار عليها وهي خضراء، حيت كتجي بحال معجنه. كنسرحو بحال هكايا هاد النوقه هادي كامله على الجناب وعلى الوسط باش يجي داكشي متساوي. كنتمنى انكم تجربوها، كتجي غزاله، هي فيها شويه ديال الخدمه ولكن كتجي زوينه. هذا هو الشكل ديال الكاغينوكا ديالتنا بعد ما كنسرحوه كامل على الصابلي. غادي نعاودو ندخلو شويه الفران يتكاراميليزا نطلقها من بعد. منين كنخرجوها من الفران كنخليوها تتبرد، عاد نقطعوها بحال هكا مربعات. صافي على هذا الشكل هذا، نقطعوها بحال هكايا. صافي كتجي بحال هكايا. بالنسبه للشكل النهائي ديال الكاغينوكا ديالتنا كيجي على هذا الشكل هذا. نتمنى انها تروقكم وتنال اعجابكم. بالنسبه للوصفه اللي بغى الوصفه فموجوده اسفل الفيديو، وما تنساوش ديروا جيم الفيديو الى عجبكم، وما تنساوش تشتركوا معنا في القناه وصفات سكينه، وان شاء الله الى وصفه اخرى ان شاء الله.